يعطيكم العافية جميعا. زي ما وعدناكم بدنا نبدأ بشرح أول دورة وهي بعنوان Risk Based Approach for Commissioning, Qualification and Validation in Pharmaceutical Industries and Projects. وهي الدورة هي من الدورات اللي بتبين كيف نعمل تحقق وتثبتية اللي بنسميها Qualification and Validation. طبعا تحقق وتثبتية الأنظمة والمعدات بطريقة منطقية وباتباع أحدث الأنظمة والمعايير اللي احنا بنسميها طريقة تقييم المخاطر Risk Based Approach. خلينا نشوف بالبداية وين التحدي اللي دائما بواجهنا لما نبدأ نفكر نعمل عملية تحقق أو تثبتية Qualification and Validation. طبعا هذا الشخص هون ممكن نعتبره مدير فني أو مدير تحقق Qualification and Validation Candidates. ولما احنا ما بيكون عندنا طريقة لاتباع طريقة معينة وما بيكون عندنا أيضا المعرفة الكافية اللي بنسميها Science Based Approach، بصير عندنا دائما إرباك وبنصير نحكي أنا مش عارف ولا إشي ولا حتى مستوعب إشي، وبالتالي بده يشيل الخوف اللي عنده وبيحاول يعمل كل إشي بده أو ما بده فاليديشن. وطبعا هاي استهلاك للوقت والجهد وممكن يأثر على عملية المطابقة ويكشف عنده مشاكل عند عملية التفتيش. عشان هيك إحنا حطينا أهداف لهاي الدورة بحيث إنه يصير عندكم معرفة كافية وتنطلقوا بالبدء بتطبيق أنظمة تحقق بأعلى كفاءة. أول أهداف هاي الدورة هي Take idea about following successful science and risk-based approach for qualification and validation. يعني إنه المشارك راح يأخذ فكرة عن كيفية اتباع النهج السليم للتعامل مع المعلومة وبالتالي ترصيدها للتعامل مع عمل تحقق وتأهيل للأنظمة، وذلك من خلال اتباع نظام تقييم المخاطر Risk-based approach for qualification and validation. وهون احنا رايحين نقلل الجهد اللازم طبعا على الفريق، ورايحين نعمل توفير للفلوس ونقلل الوثائق بشكل فعال. وهون في عنا طرق حديثة لاتباع تقييم المخاطر في عملية التأهيل، ومنها اتباع التعليمات الخاصة بالInternational Society for Pharmaceutical Engineering 2019 وAmerican Society for Testing Material 2500. أما ثاني أهداف هاي الدورة هي Take idea about handling of qualification and validation activities. وهون بصير متدرب عنده فكرة أوسع عن متطلبات التأهيل أي Qualification Requirements. وطبعا رايحين نعطي فكرة شاملة عن هيكلية عمل كل بروتوكول أو مرحلة من مراحل التأهيل بنسميها Qualification Protocols. وطبعا رايحين تشوفوا عدة طرق من عدة مدارس كيف كل مرحلة تطبق، وأكيد رايحين نعطي أمثلة حية وتطبيق حقيقي لأحد الماكينات أو الأنظمة، وبالتالي بكون المتدرب على اطلاع بشكل نظري وعملي. أما الهدف الثالث اللي احنا نعتبره من الأهداف المهمة وهو Awareness for Regulatory Requirements، يعني إنه يتم التعريف على المتطلبات الرقابية بشكل شامل وواضح، وهيك بيقدر المتدرب إنه يربط الجانب النظري بالجانب العملي وأيضا يربطها بالمتطلبات التشريعية، وبالتالي بيكون واثق من نفسه بشكل أكبر عند تعامله مع فريق التفتيش أو حتى مناقشته لجنة التفتيش في بعض المواضيع، وخاصة المواضيع اللي أحيانا ما بتكونش مدونة عند هاي الجهات الرقابية. ومن هاي الجهات الرقابية اللي رايحين نشرحها مثل Food and Drug Administration, European Medicines Agency, World of Health Organization والآيزو. كل واحدة من هاي الهيئات ممكن يكون لها نهج متشابه أو مختلف عن الآخر، وبالتالي بلزم نعرف كيف نلبي كل احتياجاتهم. أما الهدف الرابع وهو Take idea about responsibilities of each department، والهدف منها هو تحديد مسؤوليات كل دائرة، لأنه زي ما بنعرف إنه عملية التأهيل بتحتاج تعاون بين كل الدوائر صاحبة العلاقة المباشرة، وذلك من أجل المحافظة على نوعية المنتج. وممكن تمتد هاي المسؤولية أيضا للدوائر الأخرى. عشان هيك تحديد المسؤوليات عنصر كثير مهم ولازم نتطرق له بشكل موسع، لأن المسؤوليات الخاصة بعملية التأهيل تتقاطع مع أغلب الدوائر في نفس الشركة، سواء الدوائر الفنية أو الهندسية أو دوائر التخطيط والدوائر الإدارية أيضا. وآخر الأهداف الرئيسية اللي لازم نحكي عنها هي Take idea about maintaining the qualification and validation state. وهذا الهدف هو مهم جدا وبيمثل كيفية المحافظة والسيطرة على الأنظمة والماكينات بحالة جيدة ومؤهلة طول فترة عملها. وهذا بعني أنه لابد من تطبيق برامج داخلية
للعمل على ديمومة هذه الماكينات ومتابعتها بشكل مستمر. ورايحين نتعرف بهذا المساق التدريبي أيضا عن أفضل وأحدث طريقة لإجراء التحقق الدوري للماكينات والأنظمة اللي بنسميها في الصناعة الدوائية Periodic Requalification. والآن بعد هذا الشرح بنكون خلصنا أهداف أول دورة، وبتمنى إنه مواضيعها وأهدافها مهمة لكم وبتخدم الصناعة الدوائية بشكل جيد. وأخيرا بحب أشكركم على مشاهدة هذا الفيديو اللي حبيت من خلاله إعطاء صورة واضحة عن هاي الدورة، وبتمنى إنها وصلت لكم بطريقة جيدة، وإحنا دائما جاهزين لأي استفسار. وإن شاء الله استنونا لنحكي عن الدورة الثانية بإذن الله مع عرض آخر بعنوان Current Good Manufacturing Practices Guideline Trends in HVAC Qualification Validation for Pharmaceutical Sterile and Non-Sterile Facilities and Projects. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم مهندس مجدي أيوب.